ها. منين تجيني المساعدة؟ منين؟ حطها. ها. حطها، لا تلوهني، حطها. شلون كيفك اليوم زودة؟ مو على بعضك خير. ايش تردون؟ واحد متضايقك؟ الحقيقة المخرج وداني قال لي احنا اليوم ما نيجي نتغدى عندكم. ايه بالغداء اريد اروح من البستان. يا غدا خالة، منين هي الغدا؟ منين؟ منين؟ مو ضيف عندنا زحمة. شوف عيني ويد، ترى اليوم مقلوبة الدنيا على راسي، ولا تحاكيني ولا تخلوني ابتلي بيكم، وباكر النشريات تكتب الاخت كتلت خوانها. اليوم ترى طالع الدم من بين عيوني. اخويا على كيفك، بالهدوء بالهدوء، انا عوده اخوك. ها ايوه انا يوده، ايش صاير؟ سكتوا من عندي، ترى الشياطين كلها اليوم تلعب على راسي. خو ادري خو ايش صاير، قولي لي ايش صاير. ايش صاير؟ يا سرويحتكم ما تدرون؟ شنو ما ادري شنو السالفة؟ هي هنا عميمتكم عميمتكم شيتاي حل حل، اقول لك لا تدنى للتنور. شيتاي جاية هنا عمتي؟ تخطبني للمير. انا انخطب للمير؟ صدق؟ او مبروك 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 مير مبروك. هلا. او مبروك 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 مير مبروك مبروك، انقص الثوب ويقش القاع. ومبروك مبروك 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 اخويا، اتمنى لك الخير والخير والستر والعافية ان شاء الله. يا الخطبة ان شاء الله مبروك. شوفوا ابو باين ذانا، هسه انتم عيزتوا من عندي. اوهو تبريتوا من عندي، ضايقتوا. يا ما ربيت يا ما اسكت من عندي. انا اشوف المصاري نوبات ياخذ مشاهد ويخلي موسيقى. اسكت من عندي. اخويا يا بعد اخوك، يا زوده يا فتشة عيني، وانت خيتي وانت اللي ربيتيني. افرضي على الطريق الرئيسي فلس صخرة كبيرة موجودة ويا سيارة تي ما تتعدى، لكن اي شخص مثل نمر وطق هالصخرة هاي ويا سيارة وش وش. خويا الفرس تمركم مرة الصحة. انت تتزوجين محل الزواج. اي خويا خلينا نفتح الطريق، خلينا رحمة رب العالمين، خلينا نشوف وجه الله، خلينا نحس بالسعادة، خلينا مثل باقي الناس احنا واحنا نرتاح، يعني الوصية مأدين واجب. والنوب نمر، الله هذا المير اول الصبح اشوفه وين طيرة الفير، يطلع ياخذ الغنم والنبي يسرح بيهن، اي يساعد امه، اي يحلبهن، وين تلقين هذا الشخص من عندنا وبينه؟ خويا شايفه وجهش حياته؟ هذا الانيق الرشيق الحلو الكشخه الماكو مثله. مبروك اخويا مبروك. نمر واسمه عليه. خوش ما دام صار هيك الحكي يلا برا. ها؟ برا غدا ماكو، برا وين؟ برا كل غدا ما عندي. روح وين المخرج اللي غدا زحمة شكله قال غدا ما عندنا؟ ما عندي غدا. اخويا عيبه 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 عيبه. ها؟ كبو كبو يعطينا غدا خلينا نمشي عيبه. ما عندي، روح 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 قبو، روح روح روح. ترى ما تاخذين مير. خلوك عافط راسي. اخذ المير، اخذ المير وما ادري اهل يعطيكم ونهيمه تنهمكم، شو جايين على غدا قصت الفقوق.